طبعًا اليوم راح نحكي عن موضوع يعني بإمكاني أقول لكم صار له فترة من انتشار أو يعني بإمكاننا نقول حدود الشهر. طبعًا هذا اللي شو اسمه الفيديو حينقسم على جزئين، أول جزء اللي هو الشيء الجديد، وتاني جزء يعني اللي بإمكاننا نقول نوعًا ما قديم. طبعًا يعني تصل خيرًا أن لا تصل هيك يعني في مثل هيك بيقولوه، بس المهم حبيت أحكي عن هذا الموضوع وأعطيكم رأيي فيه. طبعًا اللي ما بيعرف الموضوع طبعًا في سفن طلعت من برشلونة طلعت من برشلونة من إسبانيا. طبعًا هاي السفن إيش كان هدفها؟ كان هدف توصّل مساعدات مثل أكل وأدوية لغزة. طبعًا في ممكن كتير ناس تقول يعني هاي الأدوية والأشياء يعني ما حتأثّر يعني كتير، بس راح أشرح لكم اللي بعدين كيف راح تأثّر حرفيًا. طبعًا هدول طلعوا من تقريبًا كانوا 13 قارب، وطبعًا أكيد وقفوا على غير الدول عشان إيش، يعني يصلحوا أشياء، محرك خرب، بنزين، يعبّوا بنزين وإلى آخره. وطبعًا بعدين بالأخير صاروا 44 سفينة. طبعًا من أول ما صاروا 44 سفينة، أول شي يعني خلاص كانوا عم بيقربوا على شو اسمه غزة، وأكتر سفينة أو شو اسمه أقرب سفينة وصلت تقريبًا بإمكاننا نقول لغزة هي تقريبًا شي 9 أميال كان بينها وبين غزة لحتى توصل. بس طبعًا الخنازير هاذوليك صار تهديد على هدول القوارب، صاروا يهددوهم. طبعًا ما بدي أحكي مين هدول الخنازير، أتوقع أنتم عرفانين. صاروا يهددوهم إنه إيش، ما تكفّوا بالأشياء اللي راح تسووها. طبعًا ما سمعوا كلامهم وضلوا مكفّين. طبعًا هذا الشيء بصراحة جدًا ممتاز إنه ما سمعوا وضلوا مكفّين. طبعًا يعني نفس ما قُلت لكم ما كانوا يعني ما معاهم أشياء غير قانونية لحتى إنه يوقفوهم، بس جايبين أكل ومساعدات للناس اللي عايشة بغزة. طبعًا هلأ أنت بتقول لي هاي الأكل والمساعدات يمكن ما تكفّي للكل. أكيد ما حتكفّي للكل، بس بده يفرجوا العالم إنه يعني حتى الأشياء البسيطة اللي لازم على الأقل الإنسان يكون عنده إياها ما عم تقدر تفوت حتى غزة. يعني حرفيًا كاسة مَي أو قنينة صغيرة ما عم تقدر تفوت يعني حرفيًا. فطبعًا الخنازير ما تركون بحالهم، زتّوا عليهم تقريبًا هيك قنابل هيك مثل فلاش بتعطي، بس يعني طبعًا ما مؤذية كتير، بس يعني حتى يعني أكيد يمكن في حدا ينأذى. طبعًا شو اسمه كان في درون كمان تسيّر على القوارب هاي وفجّرتها، بس طبعًا ما انفجار كبير، بس هيك يعني تهديدات بسيطة. طبعًا راح أفرجيكم الفيديو اللي بيشرح لكم أكثر عن الموضوع، منين بلش القارب وإيش اللي صار، ومين الدول اللي عم بتساعد هدول القوارب عشان على الأقل يقدروا يوصلوا لغزة ويعطوهم المساعدات. Breaking news. The Gaza Aid Flotilla is no longer just a convoy. It's now caught between warships, drones, and global politics. Italy and Spain have both sent naval ships after reports that the flotilla, carrying vital aid to Gaza, came under drone fire. But Italy quickly clarified it's only sending one ship and not to escort the flotilla, just to stand by for rescue operations if things go wrong. At the same time, Greece has stepped in. They promise safe passage through their waters because Greek citizens are on board. For them, this isn't just politics, it's personal. Meanwhile, at the United Nations, diplomats are warning that even small attacks on this flotilla could spark a bigger crisis across the Middle East. And all of this is happening while the humanitarian situation in Gaza keeps getting worse. Think about it. One convoy carrying food and medicine is now being treated like a global flashpoint. Every move, a drone strike, a naval ship, even a rescue standby, is sending signals to the world. This flotilla is no longer just about aid. It's a test of global diplomacy. طبعًا نفس ما شفتوا يعني في الدول اللي وقّفت بس هيك بشكل سطحي جدًا، يعني مثل إيطاليا بس بعتت سفينة ما عشان تحميهم، بس إذا يعني صار ما صار حدا يعني صار مصاب بشكل خطير بس إنه يساعدوهم حرفيًا. يعني ما في كتير حماية، بس ممكن ما باعرف أي دولة حكوها بالفيديو، بس حكوا دولة إنه بس هيك رح تساعد، بس يعني أكيد ما حتسترجي تساوي شي. بس طبعًا هدول السفن نفس ما قُلت لكم ما عندهم أشياء يعني خطيرة إنه يعني تسبب أشياء يعني هيك إنه حدا يموت أو شي. جايبين دوا يعني وإسعافات بسيطة هيك بس عشان يقدروا يساعدوا الناس اللي بغزة. طبعًا نفس ما قُلت لكم هاي الأشياء ما رح تساعد، بس يعني رح تفرجي العالم إنه هدول متحكمين بكل شي حرفيًا. يعني هاي البقعة تاعية المي اللي موجودة أو البحر اللي موجود المفروض ما يقربوا عليه، عشان ما في يعني شيء يهدد الدولة، أو ما فيني أقول لكم عليها الدولة، بس ما في شيء يهدد يعني يهددهم، بس جايبين دوا. فيعني ما بعرف العالم كيف يعني لحد الآن ساكتين، أو الدول يعني العربية لحد الآن كيف ساكتين. بس طبعا في وحدة أجنبية، طبعا ممكن يقولوا في ناس الأجانب ما بدهم خير ومدري شو. تفضلوا يعني. هلا اكيد في عرب قلب القوارب، بس يعني اكثريتهم اجانب، واللي مبلشين يعني بامكانك تقولوا اجانب. فيعني ما بعرف وين بدنا نحن نوصل انه ما في حدا مهتم بهذا الموضوع. بس طبعا الناس ما شايفين. حفرجيكم طبعا حفرجيكم هلا حاليا اللي اسمها جيتا تونبرغ، هاي كانت موجوده كمان معنا معاهم بالقوارب،
طبعا جاي من السويد عشان بس توصل مساعدات لغزة. of Israel. I'm scared of a world that has seemingly lost all sense of humanity. And what we are doing here is trying to show that there is still some humanity left, that there are still people willing to step up when all other means fail. But this is a last resort. This mission should not. طبعا يعني نفس ما شايفين هاي يعني ما أنا مسلمي، واصلا الواحد ما لازم يكون اصلا مسلم لحتى بس انه يساعد حدا، لازم بس يكون عنده انسانيه. هي عم بتقول انه نحن طالعين بس عشان نفرجي انه لسه في على الاقليه، لسه في يعني ذره انسانيه بالعالم. طبعا يعني ما بعرف ايش بدي احكي اكثر من انه الله يعين الناس اللي بغزه والله ينصرهم. وطبعا راح افرجيكم خلاص اخر فيديوهين حرفيا عشان يشرح لكم الموضوع بصراحه، انه الموضوع يعني بداية او الواحد ما بيعرف كيف، يعني ما فيني احكي انا براحتي بشكل كامل عشان تعرفوا انا عايش بالسويد والناس اللي مفكرة انه السويد احلى شيء بامكاني اقول لك لا، بامكاني احكي على هذا الموضوع فيديو غير يعني. بس ما راح افرجيكم خلاص اخر فيديو او اخر فيديوهين واعطيكم رأيي على السريع. Breaking news. The Gaza aid flotilla is moving forward, and Europe's navies are now caught in the storm. The global Sumud flotilla has officially left Greek waters, pushing east toward Gaza, despite repeated warnings from Israel. On board, climate activist Greta Thunberg declared she is not scared of Israel and vowed this mission will not turn back. Italy has confirmed it will send only one naval ship, not two. And importantly, it will not escort the flotilla, a softer stance than many expected. Meanwhile, Greece is guaranteeing safe passage inside its waters, stressing that Greek citizens are also on board. But the biggest shift, Spain. Its prime minister announced a warship will join the flotilla for protection after recent drone attacks. He called it a strictly humanitarian mission. And Spain's foreign minister added, this flotilla poses no threat to anyone, including Israel. So now, with Italy stepping back, Spain stepping up, and Israel vowing to stop the mission, the Mediterranean is suddenly the stage for a dangerous test of طبعا الناس ما شفتوه، يعني حرفيا الوضع هيك بهاي المنطقة بالذات، انه في دول هيك عم تتدخل بس بشكل سطحي، بس ما فينا تتدخل بشكل كبير. الناس ما شايفين يعني ايطاليا خلاص عملت ريفيرس على السريع ورجعت خلاص، يعني ما بدها تتدخل بأب الموضوع. يعني ان شاء الله يعني توصل على القليل مركب من المراكب اللي موجوده، بس طبعا ما اتوقع عشان انه الخنازير هذوليك ناس ما شايفين عم يقصفوهم، ما عم يخلوهم، عم يعتقلوهم حتى اللي موجودين هناك، او ما بنقول عم يعتقلوهم، عم يخطفوهم من الاخر. بس طبعا ما فينا نحكي اكثر من هيك. طبعا بدي احكي لكم على الشيء الثاني اللي حاليا منتشر، انه الحرب وقفت بغزة. ما بعرف اذا هذا الكلام صح بس منتشر حاليا. الجزيرة اعلت عنه انه ترامب خلاص حيوقف الحرب. يعني ما اتوقع انه ترجع توقف الحرب بشكل كامل، بس هيك بشكل مؤقت عشان ايش؟ يزبطوا الوضع تاع الخنازير اللي عايشين هنيك، انه يزبطوا هيك وضعهم والجيش وكذا عشان ايش؟ يخلصوا على السريع. ان شاء الله على الاقل شي دولة عربية تتحرك، بس ما اتوقع بصراحة. الله يعينكم. وهذا الفيديو بصراحة حسيت كمان متخربط، ما عارفان احكي براحتي. انا قلت لكم لإيش؟ عشان بإمكان حتى انا يصير لي مشاكل. بس يعني ان شاء الله خير. يعني ما فيني احكي اكثر من هيك. اكتبوا لي رايكم بالتعليقات، راح احاول اجاوبكم بالتعليقات. لذلك حاليا ما تنسوا اللايك والاشتراك، وطبعا اي حد يمشيني على اي فيديو موجود كل حساباتي بالوصف. لذلك حاليا ما تنسوا اللايك والاشتراك، وفي امان الله.